أعزائي المتابعين، أهلا وسهلا بكم بحلقة جديدة من برنامجكم السومري. وياكم محمد الحرب العقاري المجاز. حلقة اليوم راح نناقش شلون تحسن الكريدت سكور مالتك بقوي يعني. ورا ما ناقشنا وعرفنا أهمية الكريدت سكور بحياتك، هسه خلينا نسولف شلون تقدر تحسن الكريدت سكور مالتك. أول شغلة تحتاج تسويها تروح للموقع annualcreditreport.com. هذا الموقع راح ينطيك اكسس للشركات الكريدت بيورو الثلاثة اللي هي ترانز يونيون، اكوافاكس واكسبيريان. تقدر انت تسحب الكريدت ريبورت من كل هاي الشركات مرة واحدة بالسنة for free مجانا. ورا ما سحبت الكريدت ريبورت مالتك من الشركات الثلاثة، يعني تسحب 3 تقارير 3 كريدت ريبورت من كل شركة. هسه راح نجي نقارن بين هاي التقارير الثلاثة ونشوف إذا أكو اختلاف بيناتها. أول شغلة تحتاج تشوفها اللي هي اسمك. أكو اختلاف بين الشركة الأولى والشركة الثانية من ناحية الاسم. مثلا الشركة الأولى ترانز يونيون أنت مسجل اسمك جو سميث، بينما التقرير اللي يجي لك من شركة اكوافاكس انت مسجل اسمك جو ويليام سميث. والشركة الثالثة اللي هي اكسبيريان انت مسجل اسمك جو دبليو سميث، يعني مخلي بس الميدل انيشال. هذا الفرق بالاسم بين هاي الشركات راح يأثر على الكريدت سكور مالتك. فبهاي الحالة تحتاج انت توحد الصيغة مالت الاسم مالتك، مثلا first name middle initial واللاست نيم، وتوحدها بكل الشركات. الشغلة الثانية اللي تحتاج تشيكها اللي هي العنوان مالتك، خاصة إذا أنت ساكن بشقة أبارتمنت. قد يكون العنوان أنت بالبداية كاتبه وبعدين تكتب أبارتمنت 1، بينما بالشركة الثانية أنت مخلي هاشتاج أو نمبر 1. طبعا هذا الفرق راح يسوي اختلاف بين الريبورت وراح يأثر على الكريدت سكور مالتك. وراها بكل تقرير راح تقدر تشوف انت الكريدت كاردز مالتك او القروض، الكار لون، انستولمنت لون الى اخره، وتتاكد هل المعلومات صحيحه بهذا الكريدت، انه انت هل قد مطلوب الكريدت بالانس مالتك هل قد، والكريدت ليميت هل قد. تتاكد تشوف اكو فد وحده زايده، اكو وحده ناقصه ميسنج، يعني تشوف اكو تطابق بهاي الكريدتات بالتقارير ثلاثتهن نفس الكريدت مذكوره. واريدك تاخذ الديت اللي هو نسميه ريبورتنج ديت، اريدك تشوف يمتى هاي الكريدت كارد تدز المعلومات مالتك للكريدت بيورو، يوم واحد بالشهر، وتشوف هل هو واضح انهم يدزونه بنفس اليوم للكريدت ثلاثتهن الكريدت بيوروز، لو كل وحده تاريخ شكل، هل يدزونه هالشهر الهاي الكريدت بيورو، الشهر الجاي الهاي الكريدت بيورو. يعني انت تشوف هاي الكريدت كارد مالتك الديت اوف ريبورتنج مالتها الى كل من الكريدت بيوروز الثلاث. وراها اريدك تشوف اذا اكو هارد انكويري اللي هي الكريدتس اللي انت قدمت عليها او اذا قدمت على اي قرض وهاي الشركة سوت بول للكريدت ريبورت مالتك، فتشوف هل صحيح هاي المعلومات، انت فعلا مقدم على هاي الكريدت كارد، انت فعلا مقدم على الكار لون، لو اكو شخص ثاني جاي يقدم باسمك والسوشيال سيكيورتي نمبر مالتك. الشغله الاخيره اللي اريدك تشيكها موجوده بالكريدت ريبورت بالشركات ثلاثتهن اللي هي الامبلويمنت. هل انت محدث الامبلويمنت انفورميشن مالتك لو بعدها قديمه؟ لازم تشوف انت حاليا تشتغل بالشركه A بس انت قبلها كنت تشتغل بالشركه B، فهل المعلومات تحدثت وكل كريدت بيوروز ثلاثة عندهم المعلومات الصحيحة بالنسبة لموقع العمل مالتك أو الامبلويمنت؟ طبعا تقدر تشوف السوفت انكويري، إذا أكو شركات سوت بل الكريدت مالتك كريدت ريبورت، بس هي بصراحة ما راح تأثر على الكريدت سكور مالتك، لأن تعرف أنت السوفت انكويري ما يأثر على الكريدت سكور، بس كمعلومة تقدر تعرف من هي الشركات اللي دا تسحب الريبورت مالتك هالشهر أو الشهر اللي قبله إلى آخره. طبعا هاي المعلومات راح تشوفها بالحالة الاعتيادية. في حالة إذا أنت عندك collection أو late payment، أريدك تشوف هذا الكولكشن مسجل بيا شركة، عادة راح تلقى أكو phone number أو راح تلقى أكو mailing address، فأنت تقدر تخابرهم أو تقدر تدزلهم رسالة بالميل بالبريد تقول لهم انه انت دفعت الكولكشن مالتك، اذا انت مطلوب 200 500 $2000 بغض النظر،
حتى ترفع الكريدت سكور مالتك لازم انت تدفع هذا المبلغ بأسرع وقت ممكن، وبعدين لازم تتأكد انه هاي الشركة مال كولكشن راح تدز معلومة انه انت دفعت هذا الكولكشن اللي عليك للثلاث شركات ترانز يونيون، اكوافاكس، واكسبيريان. فهاي الشركات الكولكشن لازم تبلغ انه انت دفعت. يعني اذا عندك انت كولكشن ودافع هذا الكولكشن بس شركة الكولكشن ما مبلغ الكريدت بيروز انه انت دافع هذا راح يأثر سلبا على الكريدت سكور مالتك. طبعا تحتاج تتصل عليهم او تدز لهم بريد بالميل للعنوان مالتهم اللي موجود وتبلغهم انت دفعت هاي الفلوس اللي مطلوبها بالكولكشن، ولازم يشيلونها من الكريدت سكور مالتك، ولازم يبلغون الكريدت بيروز حتى يشيلونها. طبعا ورا ما راح يصير عندك هاي التقارير من الشركات ثلاثتين راح انت تقدر تقراها وتشوف كل العوامل اللي مأثرة على الكريدت سكور مالتك وتبدي تعالجها واحد ورا الثاني. مثل ما قلنا اذا عندك كولكشن تدفعها، او اذا انت مطلوب فتدفع الكريدت كارد اللي مطلوب، الى اخره من الامور اللي موجودة بالكريدت ريبورت مالتك. شكرا جزيلا للمتابعة. اذا عجبتكم الحلقة رجاء شاركوها ويا اصدقائكم، واذا عندكم اي سؤال او تحبون تعرفون تفاصيل اكثر عن الموضوع تقدرون تراسلونا على صفحتنا. بالحلقة الجاية راح نناقش الامور اللي تأثر على اسعار العقارات. انتظروني.